اللي احتزمت الطلب شمر وشد الحزام. كلام. وما قضيت الطلب حاول تكون السبب. وترى كلام الرجال يقص مثل الحسام. صدق. أما يجمع عرب ولا يفرق عرب. ولا يفرق عرب. الله المستعان. فليتعلى مقامك كون قد المقام. صدق. إن كان وقت الرضا وإن كان وقت الغضب. وليا وهبك الله التقدير والاحترام، ترى المراجل وهايب كان ربي وهب. يا سلام. ولن عاجت أيامك الدنيا تراها حطام. العاقل اللي حسبها زين ثم احتسب، وترى النسب ما يفيدك في حلال وحرام. إن كان ما فادت التقوى ما فاد النسب. أبو لهب عم أبو القاسم عليه السلام يقول ربي عنه تبت يد أبي لهب. الله. ولا اخترت بين الديار احذر ديار الوخام. قد قيل من عاشر الجربة يجيها الجرب. واحرص على الرفقة، الرفقة وداعة كرام. رفيقك اللي غدا لك عين خلك هدب. يا سلام. ولا تكثر عتب ولا تكثر ملام، تراه ما تكثر أصحابه كثير العتب. الله. والنفس مثل المطية قودها بالخطام، قدام تنشبك جنبها دروب النشب. واختر سنام الأمور تصير ذروة سنام، ولا تنعكف في الظلال المجد يبغى تعب. صدق. والهم ذيب لحاف القلب عيا ينام. صدق. الذيب يما عدب الناس ولا قنب. والله يعين الفقير، الفقر مثل الجام اللي يحكم الحصان ويردعه لا هذب. والدين سم الكبود اللي علي الحرام انه يورد على كبدك سهم العطب. صدق. احيان تقدر تغيظ عداك بالابتسام، لا تندفع للقشر مع كل طرف مهب. وان شفت عود حدب فوق 80 عام تراه بالمعرفة والرأي سيف حدب. يا سلام. الحكمة مدورة والعقل حكمه تمام. القلب حسب الهوى كم خان قلب وقلب، وانحل بين القلوب البغض حل الخصام. البغض نار توقد والسوالف حطب. قل كلمة الحق واصدق، واختصار الكلام خلك محايد لا تصبح تبع مع من غلب. الله. وليا رجيت الصباح أصبر يزول الظلام، لصرت دايم نظرك بعيد حلمك قرب. والأرض لو رحت تطوي بعدها طي خام، تراك ما انته محصل غير ما الله كتب. الله الله. سلامات. بيض الله وجهك يا مشاهد، هذه خارطة طريق ومعلقة يا أخي. الله يسلمك. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك. والله كل بيت إنه محاضرة وإنه دليل شامل لتصرفات الإنسان. والله لا والله ما هي غريبة، لا عليه وعلى ربعهم، أهل الحكمة وأهل الكلام الطيب ولا من يسمع كلكم.